تقرب عليها. شو اسمك انت؟ زكية سمرة. صعب. شو تسوون جاي النقطة؟ والله أمي ما يصيبون. يعني جاي عجوز تبي تتونسين وياهم؟ لا والله، لا والله ما ايش قد عمرك؟ 12. شو اسم ابوك؟ ها؟ اسمك الكامل سارة ايش؟ سارة أحمد. احمد ايش؟ محمود. اللقب عشيرتك؟ ها؟ شو العشيرة مالتك؟ مجبور. جبورية انت؟ وين ساكنة؟ هنا. وين هنا؟ ما الجامع. يا جامع؟ ما ينفع. مال جامع ابو زعيم. يعني بيتكم باليابسات؟ لا. ابقى محلك. عوف همر هاي. وقف الكلتشية هاي، وقف خرا، وقف لي اياه. تبي عليه. انت جاي على النقطة مالتنا، جاي على الحرس. والله ما حاسة. زين طالعة من البيت من جامع ابو زعيان، بس تعال صور لي المسافة. سيدي، الساعة شوفها، الساعة شوف بيش؟ الساعة بيش هسه، ليش الساعة هسه؟ 12. الساعة ب 12 الا ثلث، قرب الساعة عليك وصور لي اياها. الساعة ب 12 الى 23 و40 دقيقة و18 ثانية. جاي على الجنوب شو تسوين؟ والله ما قدامك شيء. بعد. بس اللي يدور ويا الولد ما أدري. زين الولد هو داز عليك؟ لا. زين انت جاي على الولد لما يصير عليه شيء وتهموه، مو تقولون انتم سوالكم شيء، انتم قاعد تجون تردون الجنود يتورطون وياكم، يعني انت الان جاي تسوي تردين تشوهين سمعة الولد، مجرد انه عرفتوا اسمه تردون سمعة الولد تتشوه. ما أعرف، بس أعرف اسمه آمين. يعني الولد كله هاي وكل احنا بالجيش معروف اسمائنا لان نشتغل هنا، شلون بالله؟ لا. يعني جاية هيش حتى تقولين ها ارتكبوا عليه الجنود، بس صور لي ملامحها، شوفها، شوف جسمها، كل شيء مرتجة ترى داخلي، انتبه عليها، فقط الملابس الخارجية، وجاية الى السيطرة تريد ايديها. نزل ايدك خلي يشوفوك، نزل ايدك بعد نزليها، شوفها عارية الجسد من الداخل، فقط لابسة الملابس الخارجية وجاية للسيطرة، وتريد احد الجنود باسم احد الجنود تتقرب، احتمال يكون هذا كمين، او تريد انه انتحال صفة، او تريد تشوه سمعة الشرطة الاتحادية. هذه مجرمة. زين انت لا تبقى تجمع. والله بالعكس أنا نص قرايبي بالجيش. مو نص قرايبك بالجيش، ولكن انت جاي تدري تشوهين سمعتنا، حتى تقولون السيطرات والشرطة الاتحادية شوهون سمعتها من خلال الكلام بانهم يتعرضون للنساء ويتعرضون للاطفال وانهم ناس يتعدون. بالعكس هم يريدون يحامونا. ليه انت جاية من جامعه ابو زعيان؟ ابوك وين؟ ابوك وين؟ حبيبي. ايه؟ شغل. شنو شغله؟ بالنفط. شو يشتغل بالنفط؟ يعني موظف؟ لا، عنده سيارة. عنده سيارة. زين انت ايش قد عمرك؟ 12. 12 سنة، وهذا المكياج مخليته؟ آسف أنا سيارة جديد. عمرك 12 سنة متمكجة هالمكياج، لابسة الملابس وجاية عريانة، بس هذه الدشداشة لابستها وجاية على الجندي بهالليل هذا، تبين تجي تدخلين جوا بالسيطرة، وبعدين من يصير بيك شيء؟ اهلك يتبرون ويردون من عندنا حق، وتقول الشرطة الاتحادية مو خوش ناس يتهجمون علينا. يعني من يدافع من وراك؟ يا جهة. بس أختي. اختك. اختك شو اسمها؟ رشا. اسمها رشا. شو تسوي دزتك هنا؟ مجرد جندي شفتوه واقف بالشارع او شرطي شفتوه بالشارع صاحوا باسمه اصدقائه او كذا، تنتحلون تردون تتهجمون عليه؟ جاي الساعة 12 بالليل، وين العرض؟ وين الشرف؟ الاهل وين؟ اخوتك وين اخوتك؟ يلا عمك. وين اخوتك؟ أختي نايمين. اخوتك نايمين؟ لعد وين الغيرة والشرف؟ اذا ما عندهم سيطرة على كتب هذا العمر، بس شوفوها، هذا التصوير خلي يشوفها، شوفوها، شوف طولها، مشيتها كم شبر؟ بطول الشبر، شوف يا جهة دافعت علينا، يردون يشوهون سمعة جندي اسمه عباس عندنا، زين؟ سامعين باسمه وجاي يشوه سمعته، انت على من جاية؟ هو على الولد. على الولد، الولد عرفتوا اسمه مجرد انه صاحب اسمه عباس، فانت جاي تشوهين سمعته، ليش حتى تشوهون سمعة الشرطة الاتحادية؟ ليش؟ لانها ضد الارهاب، فانتم تشتغلون الارهاب، انتم جهة دافعت. لا والله عمو. جهة دافعت لا؟ والله ما حد يسمع عني. لا بس مو عندي. نعم. سار يا سار. سار من سار؟ انت على من جاي هسه؟ هو على هذا الولد. هذا الولد شنو جاي عليه؟ شنو هذا الولد جاي عليه؟ شنو الصفة جاية عليه؟ أنا هسه جاي على واحد، شو تردين تسلمين عليه؟ صديق؟ بس سلام. زين، متقدم لك خطوبة؟ لا. بالسلام. من يوم تعرفون؟ جد صارتوا تعرفون الولد؟ البارحة. يعني هو احنا ما صار اسبوع من استلمنا السيطره، ما 4 ايام صار استلمنا السيطره. اي شخص بالسيطره اصدقائي ينادون عليه، فاحتمال واحد من هذه المحلات او اولادكم او انت او اختك اللي دازتك بهالليل، ليش ما هي جت اذا هيك؟ تعرف اخت انت؟ اللي سؤال تقول. ها؟ روح الله يخليك. بعدين. زين، بعد لا، لاحظ المكياج اللي بوجهها، بس لاحظ المكياج، بس ايدك. ما لا والله ما. شوف اللماعة هذا اللي بوجهها، شوف المكياج اللي على عيونها وملابسها، ما نقدر نشوفها، لكن خيال الجسم مالها شوفه. يعني لاحظ. كل شيء ماكو، بس الدشداشه وخر الخارجيه. ايدك، وخر ايدك، شوف، مد ايدك، شوف ايش لابسه المحابس، زين. مد ايدك على المحابس. خلينا نشوف المحابس، خلينا نشوف المحابس، زين، جاية مزينة حتى بلكن الجنود يسوون شيء وياها. شوف وشوف ايش لابسه هذا ايد القمر. مبينة مدفوعه. من دفعت؟ والله عمو اختي، والله بالرسول. زين، هذا المكياج اللي على شفايفك وهذا الطبيعي اللي مخليته وما منو مخليش مكياج؟